السلام عليكم، هلا والله بالشباب. شباب شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم يا شباب فيديو جديد بلعبة ببجي موبايل. قبل ما نبدا يا شباب لا تنسوا تصلون على الحبيب محمد، لايك واشتراك ومشاركة الفيديو. باخر الفيديو اكو كلام كلش مهم، فانصحكم يعني المشاهدوه للاخير لان اكو كلام كلش مهم بنهاية الفيديو، ومشاهدة ممتعة. اوه النت. يا اخي انت شنو من ناوي تصعد يعني اليوم لو شنو؟ هل اللي يسأل عن النت منور ضلعي؟ والله مو واضح يعني. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد احتراف يا استغفر الله. يلا يا اخوان، هذا هو النت يعني اللي يسألني ليش ما انزل فيديوهات. هذا النت يعني شو انزل؟ عمي راد ping 200 وهاي ما اريد يعني اقل. طب اثبع لا ما منور ضلعي منور. والله فايتات قريبة ما استفيد صفر، وفايتات بعيدة ما استفيد صفر، يعني ما اعرف. game واحد نشوفه بلكي يمشي على خير، لان فيديوهات عادية صار له هواي ما منزل يعني. هذا مو هذا يا اخي يا معود ابو الغيرة. منور ضلعي. شنو السالفة؟ يا العزيز لا اله الا الله، والله تيهت وين وصلت انا. يا عفو الله الرحيم. انا هسه تبند تعال يا اخي يلا. عمي والله 200 راضي. ما مات منور ضلعي. والله ما اعرف يعني، اوفا ما حقطع لكم بيه ولا شوية. خلي ما حننزل منطقة فايتات يعني، جيب لكم مركز، ها اسوي لكم شروحات بعد. قلب جلاس نزل تمام. شروحات عن الكونكر والله تعب بالمنتجة شروحات، بس يعني تدللون. النت لين مطر، النت ضعيف والله. هو يعني مبدئيا النت اغلبية الايام الاسبوع ضعيف يعني. يا معود لا اله الا الله. حبيبي الغالي يا معود ابو الغيرة طلعي والله ما اعرف يا فيه. قول يا بس طب وصل. لا اله الا الله. بس عالج هذا شنو سكواد منور. ثمانية يا شباب، ثواني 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 ثواني. المشكلة تنتي، خلي يرجع نتي اذا ما شوفهم اثنينهم. خالد بنك 200. اما بنك مو وهم يريده، بنك مال بشر. يا أخي بس بقى النت مالتي والله ما اقطع بيه ولا ثانية الفيديو. يلا هاي كيفك حبيبي، هاي كيفك، لا تظل عصبي، relax، اهداء اهداء وركز واخذ نفس. يلا يلا اللعبة، يلا ما وقع. شنو السالفة؟ ايه حلوين. يلا يلا عاد يلا. لا اله الا الله. والله اللعبة يعني نادر ما افتحها هسه، ملل لعبة يعني ملل صح، خاصة انه ماكو احد وياك وانه هيج النت مالتك يعني ما تسوى هسه اذا هيج نتك. حتى اللي له واهس يعني باللعبة من هيج يشوف هيج نت ما يبقى له واهس يعني صراحة. اكو واحد هنا منور. وينك؟ بس اشوف شكلك هذاك يابا. شلون ارمي هذا من بعيد؟ شلون ارمي هذا من بعيد؟ على كيفك ظل انت، على كيفك. الله يحبك انه والله انا هذا بالسالفة من اساسها راسها. يلا ها هي، هذا اللي يعني اللي يسألني على بابجي يعني. والله جايين 25 نقطة بالماس ينطوني بلذك. وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. اذا عجبكم لا تنسون من ال like. طبعا هو هذا ريع فيديو لان حتى ما حمنتجه، يعني هو قدامكم كامل. لا تنسون من ال like، تشتركون بالقناة، تفعلون زر الجرس. بالنسبة للفيديوهات حتكون مثل ما متفقين، يعني ان شاء الله برمضان مو هسه لان عندي امتحانات تقويمية وزارة، فما اقدر يعني. ما عندي اصلا وقت يعني كل يوم، يعني بين يوم ويوم فيديو. كنت اسوي كل يومين وثالث فيديو، بس هم يعني ما جاي. لا اله الا الله، يعني ما جاي يصير لي وقت من ورا النت. يعني لو اذا يعني عندي وقت، عندي يعني النت بخلل، او اذا عندي نت زين تلقى لو عندي امتحان وزارة، لو عندي امتحان مال نهاية مال mid. ان شاء الله يعني حيكون تنزيل عندنا ببوكيمون يونت باللعبات ان شاء الله برمضان، و كول اوف ديوتي وبابجي موبايل اكيد نخليهن، ونخلينا يجوز لعبة رابعة كل يعني برمضان. حخلي لكم اياها، احاول اخلي لكم كل يوم فيديو، احاول يعني اذا قدرت قدرت، اذا ما قدرت بين يوم ويوم اخلي لكم. بالنسبة للفيديوهات ترى جاي انزل شورت، يعني فاللي يريد يشاهد يعني موجودات شورت هواية، خاصة انه ب eFootball للموبايل. ومع السلامة.